مساء الخير واهلا وسهلا فيكم ضمن حلقه جديده من برنامجكم برنامج شو صاير. احنا اليوم الاثنين 22/9/2025 22 ايلول سبتمبر 2025. تكلمنا عن الكارثه الفيضانات التي ضربت فرنسا في الحلقه الماضيه، والان سننطلق انا وانت الى إيطاليا اللي شهدت أيضا كارثة ربما أكبر من الكارثة التي شهدتها فرنسا على صعيد الطقس. خلينا نبتدي مثل ما قلنا مع إيطاليا ونشوف السيول الشديدة اللي اجتاحت شوارع مدينة كومو الإيطالية. مثل ما عم بتشوف قدامك على الشاشة، كانت كارثة بكل ما تعنيه الكلمة. اجتاحت هذه المدينة، مدينة كومو الإيطالية. بتمنى يكون في حدا عم بيتابعنا من هنيك من مدينة كومو في إيطاليا، اكتبوا لنا بالتعليقات لو سمحتوا. كومو الإيطالية لم تكن الوحيدة التي تعرضت لهذه الكارثة، أيضا مدينة ميلانو الإيطالية السياحية الشهيرة. ومن لا يعرف ميلانو ومن لم يزر ميلانو، أنا بتمنى يزورها. هلا ما زرتها، لكن أتمنى نزورها بالمستقبل، هيك يسمحوا لنا ناخذ فيزا ونزور لميلانو الإيطالية. ميلانو الإيطالية أيضا فيها نهر شهير اسمه نهر سيفيزو. هذا النهر نتيجة العاصفة الشديدة فاض هذا النهر للأسف. لما النهر فاض أثار ذعر كبير جدا في المدينة، أثار ذعر كبير جدا في ميلانو، حيث ملأت المياه. بعد ما فاض النهر المياه ملأت وغمرت الشوارع بشكل كبير جدا، مثل ما شفت قدامك كله على مثل ما عم تشوف قدامك على الشاشة. ما حصل بسبب هذه الفيضانات وهذه السيول تسبب في حدوث انهيار أرضي كبير بين مدينتي كومو وبيليفيو. حتبتدي تشوف هذا الانهيار الأرضي قدامك على الشاشة، وأدى إلى خسائر مادية واضحة، والبعض عم بيقول في عندي خسائر بشرية، ولكنها تبقى معلومات غير مؤكدة حتى هذه اللحظة. وهذا الانهيار اللي حصل بين مدينتي كومو وبيليفيو في شمال إيطاليا، وأيضا أدى هذا الانهيار إلى إغلاق الطريق وتعطل حركة المرور لساعات قليلة. خلينا نشوف كيف أنه بسبب فيضان النهر في ميلانو، نهر سيفيزو في ميلانو، شوف عندي كيف طبعا تم إجلاء طلاب المدارس، وهناك عمليات الإنقاذ ما زالت مستمرة، ولكن أجلوا العديد من طلاب المدارس. أختم لك هذا المقطع بشوف بعملية إنقاذ تمت هناك. هذه أحد عمليات الإنقاذ بسبب لأن الشوارع غمرت، المياه غمرت الشوارع وغمرت بعض البيوت، وصار في عندي العديد من عمليات الإنقاذ هناك. على كل هذا كان كل شيء لهذا. لا كنت أنا معك أحمد الدرع، معود مقدم برنامج شو صاير. ضلوا كده.